أنا كنت مغروم هونيك حطيت إيدي على خدي وبعاد مش هاممني الدنيا كلها وانت حدي ربطت منديل ورخيت الكرانة عارف شو بدي مش البحر والموج يلطم بالكرانة روح يا خرمانك من قد الكرانة أنا أبو زيد دعوت الركاب اللي كنا غير اللي لا اكتبوا عنه ما حدا عم يجيبك غني بالهذا عمل بامي بالعلماء والله بدي حبك أكتر ما بدي أعطي عيونك رح نبقى دايما لبعض لولا بكرة تركنا بعض لولا بكرة تركنا يا محمد هي أكبر غلط هي أكبر غلط الله ربك والله يا دي. Essa é a panela, meu. Essa aí, né?